السلام عليكم الزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم غير جديد. نرحب كامل بالمتابعين الاوفياء اللي راهم متواجدين معنا عبر اليوتيوب وعبر الفيسبوك، اللي راهم toujours طايحين علينا بال j'aime وال partage. بارك الله فيكم. من هذا المنبر انا نقول لكم رانا toujours متواجدين في ولاية تيبازا، juste في القليعه بجوار مخبر تحاليل الدم. رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. حبينا كما يقول لك نفرحوكم les clients اللي toujours يدومونديو لنا la chambre بعد ما كان السعر تاعها بسعر، دوك راهو بسعر، راهي زاد هبطت السومه تاعها. نقل مجاني وتركيب مجاني من مؤسسة اثاث ثقة. chambre هذه اللي مخدومة mixte، حاجة شابه، حاجة باهيه. واش راح نقول لكم خوتي؟ بارطاجيو لنا le vidéo هذا، راح يكون خصيصا كما يقول لك les clients المتابعين الاوفياء اللي راهم toujours يدومونديو لنا في التخفيضات. واثاث ثقة كما يقول لك وفات بعهدها، حاب يقول كملت كما يقول لك في المنوال تاعها، وراهي toujours طيحت لكم على التخفيضات، سواء في les salles à manger ولا سواء في les salons ولا سواء في les tables basses ولا حتى les chambres à coucher كامل. ان شاء الله تستنفعوا من محلكم محل اثاث ثقة. تبعوني خوتي. chambre mixte خوتي، deux portes ouvrantes plus deux portes coulissantes، حاب يقول زوج ابواب منزلقه وزوج ابواب يتفتحوا كما راكم تشوفوا. فيها كما يقولوا ربع دفات، راكم تشوفوا واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. فيها deux tiroirs من التحت. كما يقول لك المتابع الوفي راح يستفاد من هذا ال chambre. راهي glissante، فيها deux portes glissantes. عندك dressing plus دفة تاع جيران لهنا، وزيد دفة plus هنايا كما يقول لك dressing وين تعلق المراة. هذه la chambre اللي مخدومة بال bois rouge، la finition شابه. درنا لكم deux miroirs fumés، درنا لكم هنايا كما يقول لك l'incision هنا كامل en bois، plus miroir تاعها هنا في الوسط ب l'incision هنايا. حاجة شابه وباهيه باهيه. الطول تاعها ولا الطول تاعها في المتناول تاع appartement، 2 متر 40 في الطول، والعرض تاعها حاب يقول العلو تاعها 2 متر و15 سنتيم. نروحوا le lit تاعها اللي خرج شباب، capitonné في l'antitache، la couleur في ال marron clair باهي، اللي فيه متر و60 على متر و90. toujours كيما راح تشوفوا ال design هنا، راح تشوفوا ال design في ال grand dossier تاعها، même راح تشوفوا ال design هنا. و bien sûr في la coiffeuse تاعها، les tables de nuit و la coiffeuse تاعها toujours فيهم design كيما راكم تشوفوا. هذا كيما يقول لك motif اللي راح نموتيفيو به client تاعنا المتابع الوفي تاعنا، باش تموتيفا من محلكم محل اثاث ثقة. كيما قلنا لكم le lit تاعنا باش نعاود نذكركم متر و60 في العرض، في الطول تاعو متر و90، مخدوم كامل en bois، la carcasse تاعو كامل en bois rouge، حاجة ما شاء الله. les tables de nuit تاعهم كيما راكم تشوفوا. نولوا la table de nuit تاعها، ال table de nuit تاعها اللي فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، toujours ال motif كيما قلنا لكم. وعندنا هنايا deux tiroirs، زوج جارات كيما يقولوا تخبي فيها صوالح، حاجة ما شاء الله. وللمفاجاه وللتذكير خمت فيكم اثاث ثقة، ها الماكلة توصلك حتى لباب دارك. حط هنا الطوبسي un petit كيما يقول لك، هنا المغرف وهنايا الكاس تاعك. تقدر كيما يقولوا انسان اذا كان ولا المراة تكون كيما يقول لك عيانه ولا مريضه، الامانة توصل عندها، ها ما تحتاجش كاع طابله، ما هنا قاعدة ترفد، ها قاعدة ترفد. هذه اثاث ثقة خمت فيكم ودارت لكم حاجة جديدة في السوق. نروحوا la coiffeuse تاعها اللي مخدومة style L، الانسان ولا المراة تقدر تشوف روحها complet. هنايا فيها زوج قاعدة زجاجيه، فيها 5 tiroirs، 5 les tiroirs خوتي، فيها 5 les tiroirs تخبوا فيهم toujours رايه ترك، حاجة شابه. la carcasse كامل en bois rouge. السعر تاعها لهاد la chambre اللي سميناها ريا كانت 14800، راهي ب 13800، تخفيض تاع مليون plus transport et montage gratuit لجميع الولايات. للتذكير نذكركم le pack، عندنا le pack اللي تروح تشريه hors محل اثاث ثقة. 6 مليون 800، حنا نحسبوه لكم ب 4 مليون. le pack فيه ست صوالح، فيه matelas D30 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع شتا، جهة تاع صيف orthopédique، فيه sommier coffré، فيه بوف، فيه porte-manteau، فيه زوج مخايد وفيه مسند. حاب يقول ال chambre كاملة ومكموله سخام لك ب 17 800 بعد ما كانت 14 800 وحدها. معني غير نقول لكم بارك الله فيكم المتابعين الاوفياء تاعنا، كثرونا من ال partage، كثرونا من ال j'aime، الكمامة ثم الكمامة خاوتي، هذه اللي راح تحمينا وتحمي ان شاء الله العائلة الكبيرة والمتابعين الاوفياء تاعنا. معني نقول لكم بارك الله فيكم، واخر الكلام سلام.